تانيتهم بس ما يجون اتوقع. مليت احس جو المطر ما انقع، وذيك تصرخ بالجنايز وتطيح بي الهدوء البيها لما ترجع. الله أكبر. يلاقوني يمهم قبل لا يشتاقون، كنت الضوى قبل الرعيد اللي يطلع. الله. وهسه من ادور على السوالف واشتاق، افتح جروح شوية خاطر اسمع. ما عندي قدرة اتحمل وجوه الناس، بس مستعدة لكل شي من اتودع. ما يرمش الجند اللي يحس بالخذلان، لو مو تحط قبال وجه المدفع. تانيتهم مقتنعة بالعادي تهون، بس بشر مو عادي التجاهل يصنع. الله.